واش راك دير الصباح كي تنوض؟ تشرب قهوة ولا لاتاي ولا ما تاكلش؟ انا غادي نعطيك حاجة سهلة وفيها فائده. جيب جوج حبات ولا ثلاث حبات عصير، نص حبه دلاع ولا ربع تاع الدلاع، قطعها هاولا petits morceaux كيما راك تشوف، c'est bon. تخلطهم مع بعض وتعصر وغادي تشرب. والفائده، العصير هو يعطيك فيه vitamine C وغادي يعطيك الانتعاش، يعني غادي تصحى بلا كافيين. ثانيا، الدليع فيه énergie كيما ال pre-workout، يعني الطاقة اللي فيه كيما ال pre-workout. فيه يبرد لك القلب، ثانيا ينظف لك ويرطب لك الجسم، ثالثا ينظف لك الكلى. OK، هذه الاشياء يعني حاجة سهله، الصباح دوم عليهم وتشرب ودعي لي. OK، صحي وسهل وبمكونات تلقاهم عندك في الدار. partagez الفيديو مع اللي تحبوهم ونشوفكم في فيديو جديد. وما تنسوش اكتبوا لي في التعليق شو الشيء اللي تحبوه نجربوه المرة المقبلة. OK، peace.